شوفوا نحكي لكم هذه باش تضحكوا. هذه لازم تحق هاد la story يشوفوها البنات ولا النساء اللي حيتزوجوا هاد الصيف ولا اللي حيتزوجوا لا مخطوبات كذا. قال لك انايا يامات الجهاز ويامات ال préparatifs تاع العرس كنت نروح لوهران باش نشري هاد العفايس تاع الحمام وهادو القشاشب والجلالب وما باليش وشنو مع ماما. وانا على بالكم les abonnés تاعي القدم على بالهم بلي انايا سكنت في وهران عامين وفي عين تيموشنت واحد 6 سنين. donc دخلت لي هذيك العقلية تاع القشابيات و les babouches واحد، c'est pour ça تصيبوني كل خطره نخرج لكم tradition. المهم نولوا الموضوع تاعنا. قال لك انايا واش ندير؟ قال لك انايا كنت نشري وزكي كان جايبها مورايا: ايمان، واش ندير لك؟ واش يديروا في الطبق؟ واش نديروا في الطبق؟ واش نديروا في الطبق؟ وانا نقول زعما ديروا واش تحبوا، ديروا واش تحبوا، ديروا واش تحبوا. بعد قال لي ايمان même حليمة كدا: ايمان يا ودي خيري تنقصي علينا انتيا. انا كنت رحت مع ماما واحد الحانوت هدايا تاع مراد في شوبو حنا.